ابن عمي؟ عيون ابن عمك. الحقيقة بدي أطلب منك طلب، بس والله مالي عرفانة شلون. طلباتك أوامر يا ضي عيوني. تقبرني ابن عمي، بدي إياك ما تزعل من بنتي هدى كرمال خاطري بس. بعرف ما لها رضيانة إنه أمها تتزوج غير أبوها، وهذا الشيء طبيعي عند كل بنت، بس وحياة عيونك الحلوين ما رح أزعلها لو شو من صار بيناتنا يا شهيرة. يا بنتي أنا اللي عم بعمله عم بعمله بالحلال ومن حقي، ولا لي أول وحدة بتتجوز ولا آخر وحدة. بس يا مو أبي بيزعل بقبرها. لا أمي ما رح يزعل، الله يرحمه. اسمعيني، بدي ما تفتحي سيرة قدام نسوان الحارة بالمرة، ها؟ ما بدي لتو.